وسنقف في هذه الدقائق مع قصة نبي ذكره الله سبحانه وتعالى، وكان محل وجوده في بلاد الشام التي هي الأرض المباركة التي مدار سلسلتنا ودروسنا عليها، التي هي الأرض المقدسة، الأرض المباركة. قصتنا مع نبي الله إلياس. وإلياس اختلف العلماء في اسمه أو في نسبه أو في مكان دعوته. بعضهم قال كابن مسعود وانفرد بهذا القول بأنه إدريس، وبعضهم قال بأنه الخضر، والأغلب والأظهر أنه نبي من أنبياء بني إسرائيل من نسل وذرية هارون عليه السلام، وكان في مدينة غربي دمشق اسمها بعلبك لاحقا، وكان اسمها بك. وكان في هذه المدينة صنم يعبدونه اسمه بعل، فدعا هذا النبي عليه الصلاة والسلام من عبد الأوثان من بني إسرائيل بعد سليمان، وبعد انقسام مملكة سليمان إلى مملكتين ثم توزعوا وتفرقوا في أرجاء المعمورة ومنها بلاد الشام، فكان أحد الأسباط منهم في هذه المدينة. وتذكر عدة روايات ومعظمها من الإسرائيليات ولا يوجد عليها دليل عن أصل هذا الصنم أو عن أصل هذا الوثن الذي كانوا يعبدونه، وكيف حصل بينه وبين قومه، أي بين نبي الله إلياس وبين قومه. تذكر عدة روايات بأنه دعاهم إلى الله سبحانه وتعالى فأبوا، فدعا الله سبحانه وتعالى بأن يوقف عنهم المطر 3 سنين، فوقف عنهم وأصبحوا يعيشون في حالة من قلة المطر والجدب والقحط وما شابه ذلك، فطلبوا منه أن يدعو الله سبحانه وتعالى بأن يرفع عنهم هذا البلاء فيؤمنوا به، فدعا الله فرفع عنهم هذا البلاء وعادوا إلى شركهم وعادوا إلى كفرهم، فهموا بقتله وفر منهم، ودعا الله سبحانه وتعالى أن يقبض روحه. فقيل أنه قبض في مدينة الآن في فلسطين اسمها بئر السبع. هذه كلها تذكر في كتب التفسير وغيرها لكن لا دليل عليها. ويذكر بأنه ابن عم نبي الله اليسع الذي ذكره الله سبحانه وتعالى كذلك في القرآن. وإلياس ذكر في القرآن في موضعين، في سورة الصافات بقوله سبحانه وتعالى وإن إلياس لمن المرسلين، وكذلك في سورة الأنعام في معرض ذكر الله سبحانه وتعالى عددا من الأنبياء، فقال بعد أن ذكر يوسف وموسى وهارون وسليمان وأيوب قال وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. إذن نبي الله إلياس الذي كان في بلاد الشام وهو من أنبياء بني إسرائيل الذي دعاهم لتوحيد الله عز وجل بعد أن فشى وانتشر فيهم عبادة الأوثان والشرك والفساد والانحراف والضلال. فقال سبحانه وتعالى في سورة الصافات وإن إلياس لمن المرسلين، وهذا التوكيد بأنه من المرسلين بقوله وإن، مع أن الله سبحانه وتعالى كلامه صدق وأخباره صدق فلا يحتاج إلى توكيد، ولكن التوكيد في مثل هذه السياقات إما لأن القوم الذين وجه إليهم هذا الخطاب يشكون في صدق هذا النبي، وإما أنهم مكذبون له، وإما لمزيد اهتمام بخبر هذا النبي ومزيد اهتمام بالحدث الذي سيذكره الله سبحانه وتعالى. فقال وإن إلياس لمن المرسلين، في هذا دليل على أنه نبي كريم ورسول أرسله الله سبحانه وتعالى يدعو بني إسرائيل بدعوة وبشريعة موسى، لأنه امتداد لشريعة موسى عليه السلام، فكان يدعوهم بما معه من التوراة أو من الشريعة التي كانت عند موسى عليه السلام. ثم قال سبحانه وبين طريقة
وأسلوب دعوة إلياس لقومه. قال إذ قال، أي اذكر يا نبينا. إذ هي ظرف زمان مضى، وفيها إشارة بمعنى أو مقدر اذكر يا نبينا إذ قال إلياس لقومه ألا تتقون. إذ قال لقومه ألا تتقون، وما جاءهم بصيغة الأمر افعلوا واتقوا وكذا، وهذا فيه نوع من التلطف وفيه نوع من الرفق، فحضهم وعرض عليهم بأسلوب لطيف وبرفق التقوى. قال ألا تتقون، أي ألا تخافون الله عز وجل وتجعلون بينكم وبين النار وبينكم وبين عذاب الله وقاية وحاجزا يحجزكم عن غضب الله إذا بقيتم على كفركم وعلى شرككم. إذ قال لقومه ألا تتقون، فالأمر الأول حذرهم. هذه المرحلة الأولى من مراحل الدعوة إلى الله، أن تحذر من وقع بمعصية أو محرم أو خطيئة بأسلوب لين وبأسلوب رفيق دون غلظة ودون شدة. ثم بين لهم سبب التحذير، قال أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. أتدعون إما دعاء سؤال، أي أتطلبون وتسألون حاجاتكم من هذا الصنم الذي تعبدونه، أو أتدعون بمعنى أتعبدون، العبادة على ظاهرها. وبعل قيل هو صنم صنع إما من ذهب أو من نحاس، وصنع كأنه جالس على قاعدة مفتوحة من الأسفل بحيث توقد فيها النار فيسخن هذا الصنم، وصور على هيئة إنسان يمد يده هكذا كأنه يطلب حاجة، ورأسه رأس عجل ولديه قرنان وعليه إكليل. هذه صورة بعل. وقيل بأن هذه الصورة أو في إحدى فترات هذا الصنم أو هذا الوثن صور، وموجودة صورته حاليا في معرض اللوثر في باريس كما يذكر. فهنا قال أتدعون، هذا استفهام فيه إنكار وفيه توبيخ وفيه تقريع وفيه تسفيه لهم على فعلهم وعلى شركهم وعلى كفرهم. يتعجب، أتدعون بعلا، قيل أنه صنم وقيل أنه نسبة لامرأة، ويذكرون قصصا كثيرة بأنها كانت تقتل الملوك واسمها كذا، وهذه كلها تفاصيل ليس عليها دليل. وقيل بعلا هنا المقصود بها أتدعون صنما واتخذتموه ربا من دون الله، لأن البعل يطلق ويراد به الزوج، كما قالت امرأة إبراهيم عليه السلام لما جاء هؤلاء الرسل، قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا، وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا. فيطلق البعل على الزوج أو على رب البيت أو رب الأسرة. فهنا بعل بإحدى لهجات أو بإحدى قراءات أهل اليمن المقصود به الرب، البعل المقصود به هنا الرب، فإما أن يقصد به الرب، وإما أنها امرأة نسب إليها هذا، وإما أنه صنم، وهذا الأظهر أنه صنم من نحاس يوقدون النار أسفله، فإذا ما جاءوا وضعوا القرابين بيده تحترق، فيظنون بأنه قد تقبل هذه القرابين، وهذه من ألاعيب الشياطين. قال أتدعون بعلا وتذرون، أي تتركون دعاء وعبادة أحسن الخالقين، الذي هو الله سبحانه وتعالى، الذي هو الخالق، الذي هو المالك المدبر المتصرف بشؤونكم وأحوالكم. وهنا ما قال وتذرون الله، قال وتذرون أحسن الخالقين. المناسبة بهذا أولا فيها إشارة إلى أن الله سبحانه وتعالى الخالق بمعنى الموجد من العدم، وقد يوصف الإنسان بأنه خالق لشيء إذا حول هذا الشيء أو غيره من شيء إلى شيء، كالنجار يحول الأخشاب إلى شيء آخر فيعتبر صانع لهذا الأمر وخالق لهذا الأمر. ولكن الفرق بين خلق الإنسان وخلق الله عز وجل أن الله عز وجل
لا يسبق خلق الله عز وجل العدم ولا يلحقه الزوال، فخلق الله عز وجل خلق تام كامل مطلق. أما الإنسان فهو مخلوق وهو ناقص، وخلقه ناقص وخلقه ضعيف. ذلك هنا قال وتذرون أحسن الخالقين لبيان ضعف هذه الأصنام، وكذلك لبيان قبح شكلها وصورتها، لأنهم صنعوا هذا الصنم بطريقة رأس عجل وجسد إنسان وقرنان وما شابه، فذكر أحسن الخالقين هنا. كانت المناسبة لبيان ضعف هذه الأصنام أو هذا الصنم ولبيان قبح صورته. والله سبحانه وتعالى له الصفات العلى والأسماء الحسنى، وكذلك خلقه خلقا كاملا، وهو القدير وهو الملك وهو الرب والمتصرف بجميع المخلوقات. لهذا السبب ذكر هنا وتذرون أحسن الخالقين، فالله سبحانه وتعالى هو الخالق وهو المتصرف. لذلك من سفههم كانوا يدعون هذا الصنم. لذلك لما دعا إبراهيم عليه السلام أباه قال له يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. هذا من السفه والجهل. وكذلك قال ربنا سبحانه وتعالى قال إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. هذه الأصنام والأضرحة والتماثيل والأوثان والأشجار والأحجار، قال إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو جدلا تنزلا ولو سمعوا ما استجابوا لكم، ويوم القيامة يكفرون بشرككم. قال ولا ينبئك أي عن حالهم مثل خبير. فهنا قال أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. أولا خوفهم قال ألا تتقون، ثم بين سبب التخويف، ثم حضهم وحثهم وبين لهم صفات الرب التي تستوجب أن تقوم بعبادته. قال الله أي المألوه المستحق للعبادة، ربكم أي خالقكم ومالك أمركم ومدبر شؤونكم الفعلية. قال الله ربكم، وليس كذلك فقط، ورب آبائكم، يستحثهم على التأمل بأن هذا الرب ليس فقط ربكم أنتم، بل رب آبائكم أسلافكم، وليس فقط الآباء الأب القريب أو الجد، آباءكم الأولين القدامى. فذات الرب الذي عبده إبراهيم عليه السلام وذريته إسحاق ويعقوب وذرية يعقوب عليه السلام هو ذات الرب الذي ينبغي أن نعبده. قال الله ربكم. هنا قراءة أخرى الله ربكم ورب بالنصب، الله ربكم ورب آبائكم، إما تأتي بدلا من أحسن الخالقين، وإما عطف بيان، وإما صفة. فهنا تصبح وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. وقيل بالرفع الله ربكم ورب آبائكم الأولين على الابتداء، مبتدأ وخبر. ثم ذكر النتيجة، خوف وبين السبب، ثم رغبهم وبين الإله الحق، ثم ذكر النتيجة. كيف كانت النتيجة؟ كذبوه. قال فكذبوه أي جحدوا دعوته وأنكروا ما جاء به وأصروا على شركهم وكفرهم بعبادة هذا الصنم. قال فكذبوه فإنهم لمحضرون، وهذه فيها تهديد، أي بعد أن كذبوه، الفاء هنا سببية، أي فبسبب تكذيبهم لهذا النبي فإن الله سيحضرهم يوم القيامة، فإنهم لمحضرون. جاء مؤكدا أنهم سيحضرون للحساب والجزاء والعقاب، وهذا وعيد شديد لهم، وهذا فيه تخويف لهم بأن هنالك عذابا شديدا ينتظركم. قال فكذبوه فإنهم لمحضرون أي في العذاب يوم القيامة. قال إلا عباد الله المخلصين، استثنى، وهذا فيه دليل أن هنالك عددا ممن دعاهم إلياس عليه السلام قد استجابوا وآمنوا به،
ولكن من هم؟ قال إلا عباد الله المخلصين. المخلصون هم الذين استخلصهم الله سبحانه وتعالى، ولن يحقق العبد الاستخلاص إلا بالإخلاص. فالإخلاص لله عز وجل في توحيد الله وفي عبادته وإفراده بالعبادة هو طريق للاستخلاص، والاستخلاص أي الاصطفاء، والاجتباء هو طريق للرفعة والنجاة يوم القيامة من العذاب. لذلك هنا استثنى قال إلا عباد الله المخلصين، كما قال سبحانه عن يوسف عليه السلام إنه من عبادنا المخلصين. ثم قال وتركنا عليه في الآخرين، وهذا ثناء على نبي الله إلياس، أي جعل الثناء الحسن والثناء الجميل ممن جاء بعده مستمرا في الأجيال اللاحقة، وهذا فيه بيان حسن صنيعه، وفيه بيان أنه أدى ما أمره الله سبحانه وتعالى كما أراد الله عز وجل. لذلك أثنى عليه، فأثنى الله سبحانه وتعالى عليه، وأثنى عليه على لسان الأقوام الذين جاءوا بعده. قال وتركنا عليه في الآخرين، أي من الثناء الحسن. ثم قال سلام على الياسين. سلام أي أمان وطمأنينة ورحمة من الله سبحانه وتعالى، سلام من الله وسلام من ملائكته وسلام من أنبيائه وسلام من عباده المؤمنين. قال سلام على الياسين، وفي قراءة سلام على آل ياسين. وهنا اختلف أهل التفسير ما المقصود بها، هل هو ذاته إلياس، أو هنا المقصود آله، أو الياسين هو ابن ياسين. ولكن الأظهر والله أعلم، لأن الآيات السابقة لما ذكر الله سبحانه وتعالى ذكر نوحا وذكر إبراهيم وذكر موسى وهارون، قال سلام على إبراهيم، وقال سلام على نوح في العالمين، وقال سلام على موسى وهارون، ثم ذكر هذه، فكان السلام على ذات النبي. فهنا الأظهر أن الياسين هو إلياس، ولكن الألفاظ والمصطلحات الأعجمية إذا عربت فإنه يكون هنالك تصرف فيها حتى تتوافق مع السياق، كإبراهيم وإبراهام، كطور سينين وسيناء، كإسماعيل ويلفظ بإسماعين، ميكائيل ميكائيل، وهكذا. فهنا قيل بأنه من التصرف، فهو إلياس وإلياسين وياسين وياس، هذه كلها لشخص واحد هو نبي الله إلياس. فهنا سلام على الياسين، أضيفت الياء والنون، هو أصله إلياس، وأضيفت لبيان أنه إيش؟ أنه الجمع، سلام على الياسين بالتعريف. وكذلك لو قلنا آل ياسين أي أتباعه، فيدخل هو ابتداء، قال أدخلوا آل فرعون أشد العذاب، فرعون أول الداخلين في العذاب. فلو أفرد آل ياسين آل إبراهيم، تقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، هنا لا يدخل النبي عليه الصلاة والسلام لأنك صليت عليه ابتداء. فهنا قال سلام على الياسين أي عليه، وفي المعنى الآخر على آل ياسين أي عليه وعلى أتباعه المؤمنين الذين آمنوا به. قال إنا كذلك نجزي المحسنين، نتيجة لامتثاله لأمر الله سبحانه وتعالى وإحسانه وإتقانه دعوة هؤلاء وصبره وثباته وبيانه، فإنه كان من المحسنين. قال إنا كذلك نجزي المحسنين، فجزاه الله سبحانه وتعالى الخير بأن رفع ذكره في الدنيا وأعلى منزلته في الآخرة. ثم قال إنه من عبادنا المؤمنين، أي الذين آمنوا بدعوة الأنبياء قبله وثبتوا وصدقوا وأيقنوا بأنهم على الحق، فأثنى الله سبحانه وتعالى على هذا النبي. هذه خلاصة قصة نبي الله إلياس الذي دعا قومه كما يذكر أهل التفسير في مدينة بعلبك نسبة إلى الصنم الذي كانوا يعبدونه وهو بعل. وذكر الله سبحانه وتعالى عن ما حصل بينه وبين قومهم بني إسرائيل الذين كفروا به بعد أن طال عليهم أمد الشرك وعبادة الأوثان.
وحاول هذا النبي أن يعيدهم إلى ما كانوا عليه من شريعة موسى عليه السلام وسائر أنبياء بني إسرائيل الذين أرسلهم الله سبحانه وتعالى. هذه القصة وهذه الآيات فيها هدايات وفوائد